السلام عليكم. طبعا الناس اتكلمت على رحيل كولر واللي حصل مع مباراة النادي الاهلي ده، أنا مش هتكلم فيه. انا هتكلم على الناس اللي هجمت جماهير الاهلي ان هي رمت كولر بجزايز الميه. عايز اقول لك في لحظة غضب بعد المباراة ما انتهت، انا من ضمن الناس اللي شتمت كولر. شتمت كولر ليه؟ لان اللي حصل ان هو كان دافع مش عارف ايه على ارضه، وانه نفس التشكيلة وظلم لعيبة كتير ومشى لعيبة كتير من النادي بسبب عناده. اللي انا عايز اكلمك عليه في ناس بره، من بره النادي، او هي بتشجع اصلا صن داونز، قالت لك ان جماهير النادي الاهلي دي همجيه وجماهير قليل التربيه وبتهاجم ومش بتهاجم ومش عارف ايه. طيب انا هكلمك بالمنطق وبالعقل. انت دلوقتي لما انت في لحظه غضب، لحظه غضب من الطبيعي في لحظه الغضب دي انت بتنسى دينك. هتقول لي ازاي بينسى دينه يا عم؟ انت مجنون. هقول لك في لحظه الغضب بيحصل ما لا تتخيل. انت يعني بعد ما الغضب والغلطه اللي انت بتحصلها بتبص لنفسك، شايف ان نفسك ان انت غلطان فعلا، ان انت غلطان فعلا. بس وقت الغضب ما بتشوفش الكلام ده، بتشوف ان انا معايا حاجه. رمي كولر، لما جماهير النادي الاهلي رمت كولر بالجزايز، انا بصيت للكلام ده وقلت احسن، وشتمته من اللي حصل، لانه خرجني من البطوله المفضله بالنسبه لي. ده انا بفرح ان انا باخد الدورة عشان هوصل لابطال افريقيا. البطوله المفضله بالنسبه لي هي ابطال افريقيا، وهو خرجني منها. كولر المفروض كان يمشي من ماتش اتحاد العاصمة. ده انا مش هتكلم فيه لان انا قلت مش هتكلم، وكده كده ماشي خلاص وخلصنا الموضوع. لا، خلينا دلوقتي في الموضوع اللي احنا بنتكلم فيه، والناس اللي بتهاجم جماهير النادي الاهلي وهي مش في مكانها، مع ان انت كنت في مكانها. وكابتن ايهاب جلال الله يرحمه لما مسك نادي الزمالك ما كانش عارف يخرج من الملعب من الخوف. كان جماهير النادي الزمالك مهاجمها من الخوف، ما كانش عارف يطلع. ويقول لك اصل هو سبب الهزيمه. طب ما هو سبب الهزيمه ده انا خرجني من ابطال افريقيا. على الاقل كابتن ايهاب جلال ما وصلكش لاي حاجه. انت لما شفت هزايم ورا بعض رحت هاجمته وخوفته، وما كانش عارف يطلع من الملعب من الشتايم وكنتوا مهددين ان هو انتوا تضربوه. مش هو ده انت اتكلمت عليه؟ ما يجيش واحد براسه دماغه فيها حمار ميت يقول لك جماهير الاهلي بتهاجم، جماهير الاهلي ما بتفهمش، جماهير مش عارف ايه. واللي بيطلع يقول لك يا سلام، انا بغسل دموعي، بغسل وشي بدموع النادي الاهلي. انا بصطبح بدموع النادي الاهلي، انا بفرح بحزن النادي الاهلي. انا ده ما يخصنيش في حاجه. افرح تزعل دي ما تزعلش دي انا حاجه ما تخصنيش. بس انت تقول عليا ان انا قليل ادب، لا انا ما اسمحلكش. وتقول جماهير الاهلي مش جماهير، لا انا ما اسمحلكش. جماهير الاهلي في نفس الغضب. انا ما بحبش الخساره، انا اتعودت على المكسب. انا من طبعي انا ما بحبش الخساره. هيجي واحد يقول لي كولر عمل معاك وما عملش معاك، يا عم انا معاك في دي، بس كولر انا اللي عملته. كولر لما انا اللي جايبه كان معاه 3 4 بطولات ما كانش حد يعرفه. انا اللي عرفته للناس. انا اللي عرفت موسيماني، انا اللي عرفت فايرال، انا اللي عرفت اي مدرب بيجي بيعمل سيره ذاتيه لنفسه في النادي الاهلي بسبب البطولات اللي هو بياخدها، لان أنا بوفر له على كل حاجه. خسر بطولة خسر بطولتين مش مهم، انا معاك كمل هتاخد. وبالفعل خد معايا بطولتين افريقيا، خد معايا 3 دوري، انا معاه في كل ده. بس انت ما تهيمنيش بسبب فعل ساعة غضب، لا. ساعة الغضب ده كل الجماهير لما ساعة الزعل بتهاجم. ما انت هاجمت حسين لبيب واتريقت عليه وشتمته، انت هاجمت ميدو وشتمته. لو فزت بتشكر فيه، ما انت زيك زي ما تجيش انت تقول انت احسن مني وان ما بفهمش. لا، احنا كلنا عصبيين في موضوع الكوره. وبعد ما يخلص الماتش ما تقوليش بقى يا عم دي عالم دماغها تعبانه بتشجع الكوره ومش عارف ايه بعقلها وبقلبها. لا، ما هو انت لما بتشجع في نادي تعرفه، نادي تحبه، وتشوف ان انت تخسر وتشوف سبب الخساره قدامك، فانت لو طولته مش عارف هتعمل فيه ايه، لان لحظة غضب. بعد ما الغضب ده بتاعك يمتص وتهدى وتشوف الصورة بتاعت كولر لما كان خايف من الجزاز وعايز يجري، تمام. انا صعب عليا في دي بحكم سنه، صعب عليا بحكم سنه مش اكتر. فانت ما تهاجمنيش بسبب موضوع زي ده وتقول لي انا انتوا جماهير قليل ادب، جماهير مش عارف ايه وما عندهاش وما بيطمرش فيها، وجاب لك 11 بطوله وجاب له. هو جاب لنفسه. انا متعود على البطولات باي مدرب. في مدرب خسرني بره شوف غيره، انما هو ما يكونش سبب الخساره. طب ما عندك كهربا، عامل ايه في كهربا؟
راح رماه في ماتش باتشوكا ولبسه، قال لك ده كبش الفدا بتاعه، يلا خلي الجماهير تهاجم كهربا، وبالفعل مسكنا كهربا لحد ما مشي من النادي. انت مشيت من النادي الاهلي وتقول انا بعد في المؤتمر الصحفي يقول لك احنا لعبنا مباراة كويسة وما خسرناش. خسرت شيء؟ ده خسرت بطولة. اللي انا عايز افهمه لك في مباراة، في حكاية الجماهير الاهلي، اوقف عندك كده، اوقف عندك وفكر لما انت بتخسر بتعمل اللي انت الاول. بس هو ده تعليقي.